Bonjour cher manager, هاد la vidéo هادي فيها la partie الثانية من la correction ديال البروميير exercice. Donc في la partie الأولانية حبسنا في الريزولتا نت ديال لونتربريز ديالنا. entre parenthèses نسيت لكم لا كولون ديال لا لين بلوتو ديال ليس وما حسبناهاش كامله، حسبنا لا بروميير اني. دونك راني حسبت لكم العوامل الاخرين، دونك الا صاوبتوها فيريفيو الحساب ديالكم. دونك خصكم ديجا تصاوبوا هادشي، ديروا لابليكاسيون مع لا فيديو نيت باش تفهموا داكشي مزيان. دونك خلينا نكملوا دابا من ورا الريزولتا نت. دونك هنايا الريزولتا ديالنا حنا جمعنا لي برودوي نقصنا منهم لي شارج، عطانا الريزولتا نت ديال لونتربريز ديالنا. دونك ديال اللي جاتنا من هاد بلوتو من هاد الانفيستيسمون هذا. دونك دابا اشنو غادي نديرو؟ خصنا نحسبوا الكاش فلو من ورا الريزولتا نت. كنحسبوا الكاش فلو. اشنو هو الكاش فلو؟ دونك كاش الترجمه الحرفيه ديالها الكاش هما كاش هي لا ليكيديتي، هي الفلوس، والفلو هو التدفق. يعني منين غيتزادوا لنا الفلوس؟ دونك كيتزادوا لنا الفلوس من الدوتاسيون. دونك حنا كنعاودوا نشدوا الدوتاسيون، كنديروا بلوس لا دوتاسيون، كنشدوا الريزولتا نت كنزيدوا عليه الدوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون كيعطينا الكاش فلو. هاد الدوتاسيون هادو منين غنجيبوها؟ هي ديجا اللي كنا حسبنا بارمي لي شارج. هاد 100,000 اللي حسبنا بارمي لي شارج، هاد لامورتيسمون اللي حسبنا ديال الكابيتال هو اللي كنعاودو نزيدو. علاش زدناه؟ حيت ماشي شارج غيال، ما خرجتش انا 100,000 هاد العام فلوس. دونك لا، ما خرجتهاش انا كابيتال، عطيتو راه باقي بنريكوبيري عاوتاني من بعد الكابيتال ديالي. ولكن هنايا انا شنو درت؟ انا كنحسب غير لامورتيسمون ديالو، وهذه غير شارج كونطابل كونستاتي غير في لا كونطابيليتي، ماشي شارج غيال. ما خرجتش انا اون رياليتي 100,000 درهم. داكشي علاش كنعاود نرجعها للريزولتا باش نعرف القيمه الحقيقيه اللي عندي في لونتربريز ديالي. دونك 116,000 في العام الاول زائد زائد 100,000 فتعطيني 216,200. دونك هاد لي فالور، هاد الريزولتا نيت كله كنزيدو عليه 100,000 بيعطينا الكاش فلو. وغتلاحظوا الفرق ما بين الكاش فلو والريزولتا نيت ديما كيكون هو هاد لو مونطون ديال هاد الدوتاسيون اللي عندي هنا واللي ديجا جبتو انا غير من هنايا. دونك كنشد غير هاد لا لين هادي، كنعاود نكوبيها هنايا في الاول بيرمي لي شارج لا لين بالموان، الدوتاسيون كانت بالموان، هنايا بالبلوس. هنا كنعاود نرجع الدوتاسيون ديالي. دونك 116,200 زائد 100,000 تعطيني 216,000. 120,400 زائد 100,000 هي 220,400. 151,760 زائد 100,000 هي 251,760 et ainsi de suite. من بعد قالوا لي هما في لا كيستيون قالوا لنا اسيدي، قالوا لنا في la deuxième question établir le CPC prévisionnel. donc هو CPC درناه en calculant les flux nets de trésorerie. les flux nets de trésorerie هي flux FNT، هي flux net de trésorerie هما FNT. دونك خصنا نحسبوا لي اف ان تي. دونك ها هما لي اف ان تي حنا حسبناهم. كيفاش كنحسبوا اف ان تي؟ الفلو نيت دو تريزوري. شنو هي الفورمول ديال الفلو نيت دو تريزوري؟ هو الكاش فلو ناقص لي ديبونس انيسيال. دوك لي ديبونس اللي ديجا خسرنا في الاول راه ما نقصناهمش، زائد لي زيليمون اللي غيتزادوا عندنا في الاخر اللي هي الريكوبيراسيون ديال البيزون ان فون درولمون ولا فالور ريزيدويل. لا فالور ريزيدويل هو داكشي اللي شاط ليا منين بعت الانفيستيسمون ديالي. دونك والريكوبيراسيون ديال البيزون ان فون درولمون ما كنحطوش اي بيزون ان فون درولمون ريكوبيريتو، كنحطو غير داك لي ريكوبيريت اون فوا بور توت. اما الا درت ريكوبيراسيون وعاودت انفيستيت هذيك البيزون ان فون درولمون ما كنحسبهاش ريكوبيراسيون. بحال مثلا كيف ما قلنا في الاول، مثلا خاصني هي فاش حسبنا هنايا قلنا مثلا خاصني 117,000 كنجيب غير 6,000. علاش؟ حيت ديجا في العام الاول خدمت، كان عندي بزوان ديال 111,000 درهم ريكوبيريتو ما كان وعاودت انفيستيتو عاودت خدمت به في العام الثاني. دونك فاش ريكوبيريت هذه ما كنحسبهاش ريكوبيراسيون. علاش؟ حيت عاودت خدمت بها، عاودت خدمت بها في العام الثاني. دونك ما كتسماش ريكوبيراسيون، دونك باقي كيتسمى بزوان ان فون درولمون. دونك شنو هو اللي كيتسمى ريكوبيراسيون؟ هو العام الاخراني، هو اللي داك المونطون اللي ريكوبيريت في العام الاخر هو اللي كنسميوه ريكوبيراسيون. مع هاد الشيء الاخر ما كنسميهش ريكوبيراسيون. علاش؟ حيت كنعاود نخدم به. دونك اشنو غادي ندير؟ الريكوبيراسيون اشنو كتساوي هي لا سوم ديال الفارياسيون ديال البيزوان ان فون درولمون، كنجمعوهم كاملين، لا سوم ديالهم كتعطينا ريكوبيراسيون. علاش؟ حيت انا كل عام كنخدم بيزوان ما كيجي فيني سالي العام حتى كنريكوبيري، وكنعاود انفيستي في العام الاخر، كنزيد عليه، كنعاود نريكوبيري التوتال، كنعاود انفيستي داكشي زائد واحد لا ديفيرونس، كنعاود نريكوبيري ديما. دونك في الاخر انا فين حبست لاكتيفيتي؟ في العام الخامس.
دونك انا في العام الخامس ريكوبيريت البوزوان ديال العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، العام الرابع والعام الخامس. دونك التوتال ديالهم هو اللي كنسميه ريكوبيراسيون. ما كنبقاش كل عام نحط له ريكوبيراسيون ديالو، لا، لا ريكوبيراسيون كتكون في اخر عام عندي في الطابلو. دونك وكنحطها بهذا لو مونطون هذا اللي عندي في البوزوان اون فون دو رولمون. دونك هي هذه 147 الف درهم هي اللي نلقاو عندنا في الريكوبيراسيون ديال البوزوان اون فون دو رولمون. دونك ها هي ريكوبيراسيون ديال البوزوان اون فون دو رولمون 147 الف درهم. دونك هنايا في العام الرابع ما عنديش، حيت باقي خدام العام الثالث والثاني والاول لا ميم شوز. دونك باقي خدام، دونك ما كنسميش راسي ريكوبيريت. لا فالور ريزيدويل حتى هي كتكون في العام الاخر. علاش؟ حيت انا قال لك بعت انا هنا ديجا قال لنا لا سيسيون، قالنا في لينونسي قالنا لا سيسيون على لا فان دو لا 5e اني. دونك عندنا ب 300 الف ديجا، ردوا البال 300 الف، وهنا في الطابلو غادي تلقاو قل غير 210 الف. هاد 210 الف منين جبتها؟ ديجا انا بعت ب 300 الف، دونك خصني نخلص لامبو على ديك 300 الف. دونك كنحسبوه ب 30%. دونك 300 الف ناقص 30% منها بتعطينا 110 الف، حيت 30% هي 90 الف درهم. من 30% من 300 الف هي 90 الف درهم. دونك بتعطينا 210 الف درهم. دونك هاد لا فالور ريزيدويل كتكون في اخر عام حتى هي. دونك اشنو قلنا دابا الفلو نيت دو تريزوري اش كيساوي الكاش فلو زائد ريكوبيراسيون ديال البوزوان اون فون دو رولمون زائد لا فالور ريزيدويل ناقص لي ديبونس انيسيال. دونك اجي نشوفوا كيفاش كيتحسب هادشي، كيفاش كيتحسب. دونك الكاش فلو في لاني زيرو شحال عندي زيرو. الريكوبيراسيون ما عنديش زيرو، الفالور ريزيدويال زيرو. دونك زيرو بلس زيرو بلس زيرو سي زيرو، ناقص لي ديبونس انيسيال زيرو ناقص 811 الف فتعطيني هي ناقص 811 الف. العام الاول الكاش لا بروميير اني الكاش فلو شنو فيها؟ عندي 216 الف. الريكوبيراسيون ولا فالور ريزيدويال عندي زيرو زيرو، دونك كتبقى عندي 216 الف و200. نشوفوا لي ديبونس انيسيال. دونك عندي هنا 6000 درهم. دونك غناخد 216 الف ناقص 6000 درهم بتعطيني 210 و200. دونك هاد 6000 درهم هادي 6000 درهم مشات، دونك بتعطيني 210 و200. العام الثاني الكاش فلو عندي فيه 220400. الريكوبيراسيون ولا فالور ريزيدوال 00 دونك 220400 ناقص 10800، دونك غادي تعطينا 209600. وغنبقى العام الرابع الثالث هكذا، العام الرابع هكذا. العام الخامس شنو عندي 304400 زائد 147000 درهم زائد 210000 درهم بتعطيني 661400. علاش ما نقصناش الديبونس انيسيال؟ حيت في العام الخامس العام الاخر كنقولوا ما عندناش الديبونس انيسيال، ديما فيها زيرو. دونك ديما العام الفلو نيت دو تريزوري ديال العام الخامس كتكون فيه غير الكاش فلو زائد الريكوبيراسيون ديال البوزوان اون فون دو رولمون زائد لا فالور ريزيدويال. وما تنساوش تنقصوا لامبو من لا فالور ريزيدويال من لو بري دو سيسيون. وهاد 147 الف درهم هي اللي عندنا ديجا في الطابلو ديال البوزوان اون فون دو رولمون، ها هو في العام الخامس. ولا كنجمعوا لا سوم ديال هادو بخمسه. دونك حيت كنريكوبيري هادي وكنريكوبيري هادي وكنريكوبيري هادي وكنريكوبيري هادي وكنريكوبيري هادي، دونك ريكوبيريتهم بخمسه راه بيعطيوني هي هاد لا سوم هادي. دونك احنا دابا حسبنا الفلو نيت دو تريزوري. نورمالمون كنجي حتى لهنا وكنحبس الطابلو ديالي، حيت هنايا بلوتو هنايا خصني اكطواليزي. دونك جو دوا اكطواليزي باش نحسب لافان ديالي. دونك مازال ما كنساليش الطابلو ديالي، غنسالي الطابلو ديالي في هاد لا لين اللي مسيليكسيوني انايا بالصفر. دونك هنا فين كنسالي الطابلو ديالي. دونك هاد لو ريست هذا دابا نشوفوا شنو هي الخدمه ديالو من بعد. دونك نشوفوا شنو هي الخدمه ديالو من بعد. دونك فلو نيت دو تريزوري حسبناه، اشنو غادي نديرو؟ اون دوا اكطواليزي هاد الفلو نيت دو تريزوري. دونك هنا القيمه ديال لا تريزوري ديالي ها شنو فيها. ولكن اشنو حنا درنا؟ حنا كنديرو ايتود بريفيزيونيل، شي حاجه اللي هي غير انتيسيباسيون توقعا. حنا خدامين حنا في 2020 يلا كنديرو هاد ليتود هادي ل 2021 2022 2023 2024 2025. دونك هنايا كيكون عندي واحد لو ريسك ديغور، كتكون عندي واحد لا مارج ديغور انني واحد نغلط، هادشي ما يكونش اكزاكت. داكشي اللي كيعطينا لو طو ديال لاكطواليزاسيون ديال 12%.
اللي كيكون مثلا ريسك، يقدر انني يكون عندي واحد لو ريسك ب 12%، ولا داك ليغور يكون ب 12%. دونك حنا اون دوا اكtualiser، يعني حنا خدامين هنا في هاد لاني زيرو، خدامين في لاني زيرو، دونك خصني لا بروميير اني نجيبها نطبق عليها لي كونديسيون ديال لا بروميير اني ديال هاد لاني زيرو. دوزيام اني 2022 خصني نطبق عليها لي كونديسيون ديال 2020. 2023 خصني نطبق عليها لي كونديسيون ديال 2020. 2024 نطبق عليها لي كونديسيون ديال 2020. 2025 نطبق عليها لي كونديسيون ديال 2020. هي باش انا كان اكtualiser ب 12%. لا فورمول ديال لاكtualisation اشنا هي كنشدو باش نحسبو كل عام بوحدو. دونك كنشدو لو مونطون اللي عندنا في داك العام، كنضربوه في واحد زائد لو طول اللي عندنا على بويسونس. دونك واحد زائد بين قوسين واحد زائد 12%. هاد واحد زائد 12% بين قوسين هي اللي كنديرو ليها اس ناقص ان. شنو هي ان هو العام فاش خدام. تتكون عندي واحد ولا جوج، في العام الثاني كنديرها جوج، في العام الثالث هي 3، العام الرابع هي 4، العام الخامس هي 5. ديروا هذا الحساب هذا في كالكولاتريس معايا، وغادي يخرج لكم هاد لي مونطون، هاد لي فالور اللي خارجين ليا هنايا. دونك تخدموا معايا في كالكولاتريس. دونك غنطبقوا ليكزامبل الاول اللي هو العام الاول. غنشدوا 210,000 غنضربوها في واحد فاصله، دونك 210,000 210,200 فوا 1.12 على بيسونس موان 1 غتعطيني 187,000 درهم و 187,678 درهم فاصله 5,714. غناخدو جوج الارقام من ورا الفاصله. دونك تفهمنا. دونك العام الثاني اش غادي ناكtualiزيو، دونك غنشدو 209,600 فوا 1.12. ما تنساوش واحد فاصله، راه واحد فاصله على بيسونس موان ان. هاد العام اللي خدام فيه انا شنو هو لا دوزيام اني. دونك ان كتساوي جوج، دونك موان 2 على بيسونس موان 2 بتعطيني 167,000 درهم 167,091 فاصله 8367. غناخدو جوج الارقام من ورا الفاصله. العام الثالث غناخدو 244,560 فوا 1.12 اللي هو لو طول اللي عاطينا على بيسونس موان 3. حنا خدامين في العام الثالث، دونك غتعطيني 174,172.97. العام الرابع غناخدو 249,000 درهم فوا 1.12 على بيسونس موان 4 غتعطيني 158,000 درهم و244. والعام الخامس غناخدو 661,400 فوا 1.12 على بيسونس موان 5 غتعطيني 375,296.12. دونك هنا اكtualiزيت. دونك غتشوفوا لي فالور راه ما بين الفلونيت دو تريزوري والفلونيت اكtualiزي لي فالور كينقصوا. علاش؟ حيت كان اكtualiزي بواحد فاصله على بيسونس موان، ماشي على بيسونس بلس 2، على بيسونس موان 2. دونك لا فالور غادي تنقص. دونك ديما لي فالور هنا عندي كينقصوا. ملي كنحسب الفلونيت اكtualiزي كنحسب كولون لين اخرى فيها الكومول ديال الفلونيت دو تريزوري اكtualiزي، يعني كندير الكومول غير لهذا الشيء. يعني في العام الاول اشنو كندير؟ شنو هو الكومول؟ هو العام، دونك خدامين في العام الاول زائد داكشي اللي عندي في العام اللي قبل منه هو اللي بيعطيني. دونك هنايا 0 سي 0. العام الاول الكومول يعني العام اللي قبل منه لاني زيرو ما عندي فيها حتى فلونيت، حيت مازال ما خدمتش، ما عنديش التريزوري ديالي فيها زيرو، حيت مازال ما درت فيها، ما دخلت ليها والو، حيت مازال اصلا انا ما بديتش لاكتيفيتي ديالي. دونك كنحطو هو دونك 187,678 فاصله 57. العام الثاني شنو هو عندي في الفلونيت؟ هو 167,091 درهم فاصله 83 زائد داكشي اللي عندي في الاعوام اللي قبل بيعطيني 354,770 درهم فاصله 04. العام الثالث غنزيد عليه الاعوام اللي قبل منه بيعطيني 528,843 درهم فاصله 01. ولا غنشد هذا العام الثالث غنزيد عليه هاد لاصوم هادي
وغتعطيني هاد لاصوم. دونك ديما كنبقى غادي غير هكذا. دونك كنشد هاد لاصوم اللي خرجت لي 528000 غنزيد عليها الفلو نيت دو تريزوري ديال الفلو نيت دو تريزوري ديال العام الرابع، غيعطيني الكومول ديالهم. وعاوتاني هاد لاصوم اللي خرجت لي هنايا غنزيد عليها الفلو نيت دو تريزوري اكtualisé ديال العام الخامس، ويعطيني الكومول ديالها اللي هو مليون. في الاخر في هاد ليكزومبل هذا بيخرج لي مليون و62383.13. دونك هنا نورمالمون انا تنساليو الطابلو ديالنا هنايا، هنا كنحبسوا الطابلو ديالنا. هاد لي كولون اللي بقاو حتى من بعد نبيو نحسبوا لو تري عاد غادي نحتاجوهم. دونك دابا باش نحسبوا لافان والاي بي والدي ار سي، هاد لا كولون هادي اللي ملونه بالصفر راه كافيه يعني باش نحسب لافان والاي بي والدي ار سي. دونك كيفاش غادي نحسبوهم؟ دونك غادي نخدموا ديجا لافان والاي بي، غنخدموا بهاد لا كولون هادي، بهاد لو مونطون هذا. شناهي دونك دوزو دابا لا كيسيون 3 الكالكول ديال لافان اي بي دي ار سي ولو تري. دونك الكالكول ديال لافان، دونك لافان شنو هي لا فورمول ديالها؟ هي هادي لا سوم ديال الفلو نيت دو تريزوري اكtualisé ناقص لي ديبونس دانفيسيسمون. دونك لا سوم ديال الفلو نيت دو تريزوري اكtualisé هو هاد لو مونطون اللي خرج ليا هنايا، مليون و 62 ألف و 383 درهم فاصلة 13. ها هي غنحطوها هنا ناقص لي ديبونس initial ou la dépense d'investissement. Donc هاد المونطون هذا فين كاين عندي في الطابلو الفوق، هو dépense initiale عندي هي هادي. دونك شحال ديبونسيت انا؟ 800 وهذا 811 ألف. دونك كنجيو نديرو المونطون ديال اللي خرج ليا هنايا ابليكاسيون نيميريك هنايا مليون و 62 ألف و 383.13 ناقص 811 ألف بتعطيني لافان 251 ألف، راه زائد هادي بلوس يعني فان بوزيتيف. دونك 251 ألف و 383.13. دونك هنا خرجت ليا اون فان اللي هي بوزيتيف. دونك سيتادير كوا فان بوزيتيف؟ اش كنقولوا هاد لو بروجي هذا كنقولوا بيسكو لا فان est positif donc le projet est rentable، يعني مشروع مربح. انا استثمرت في الاول غير 811 ألف، شحال ربحت من بعد 5 سنين؟ ربحت مليون و 662 ألف درهم و 383.13. يعني داكشي اللي استثمرت، داكشي اللي ربحت كبار من داكشي اللي استثمرت. دونك هذا بروجي رونطابل. الا خرجت ليا فالور لافان نيجاتيف، خرجت لي هنا في الموا، كنقول بروجي ني با رونطابل، اون نا با انتيري باش نانفيستيو وكنحبسوا الكالكول ديالنا، ما كنباقيوش نحسبوا. علاش؟ حيت ديجا شرحنا في لا فيديو الاولانيه في لا بارتي تيوريك علاش ما كنكملوش الحساب، حيت انا خاسر ما عنديش الربح، دونك ما رابحش، دونك ما يمكنش لي نحسب لي زانديكاتور ديال الربح. دونك هنايا الا خرجت ليا بوزيتيف كنكمل الحساب ديالي. دونك لافان هي حلها ساهل. دونك حنا حسبنا لافان، دابا بقى لينا نحسبوا الاي بي ولا اللي سميتو انديس دو بروفيتابيليتي، مؤشر الربح. دونك شحال انا كنربح على كل درهم ولا على كل درهم انفيستيت. دونك l'indice de profitabilité اش كيساوي لا سوم ديال الفلو نيت دو تريزوري اكtualisé اللي هي هادي، لا سوم ديال الفلو نيت دو تريزوري اكtualisé ديال العام الخامس نقسموها على لي ديبونس انيسيال، كنقسموها على لي ديبونس انيسيال. دونك لي ديبونس انيسيال عندنا هي 811 ألف درهم. دونك غنشدو مليون و 62 ألف و 383.13 غنقسموه على 811 ألف غيعطينا 1.30. دونك هنايا في الكومونتير عندنا جوج ديال الاختيارات، سواء نكومونطيو بهذا المؤشر اللي طلع ليا، سواء نضربو في 100 ونكومونطيو عاوتاني بهذاك الانديس اللي بغا يطلع ليا. الا كومونطيت غير على بنكومونطي على هذا 1.30 غنقولوا بور شاك درهم انفيستي l'entreprise réalise un profit de 0,30 dirham. يعني على كل درهم كان انفيستي، كل درهم استثمرتها في هذا المشروع هذا كتجيب ليا داكشي اللي فوق الفصيله. حيت هاد الدرهم هاد واحد راه استثمرتها يعني فلوسي، يعني حطيتها، يعني فاش كنرجعها راه ريكوبيريت غير فلوسي، ماشي ربح هذاك، غير فلوسي اللي ريكوبيريت، غير الدرهم ديالي اللي رجعت، الربح هو اللي من ورا الفصيله. دونك شاك درهم pour chaque dirham investi le projet ou l'entreprise réalise un profit ديال 0.30 سنتيم، 0.30 درهم. ولا كيف قلت لكم الا بغينا نخدموا en terme de
نضربوه في 100 ونخدمو اون تيرم دو 100 درهم. غادي نقولوا او بي ولا غنقولوا بور شاك 100 درهم انفيستي، حنا غنضربوا هادشي في 100. لونتربريز رياليز ان بروفي دو 30 درهم، حيت الا ضربنا هذا في 100 بتعطينا هي 130 درهم. غنحيدوا 100 درهم ديالنا اللي هي فلوسنا، بتبقى لنا 30 درهم اللي هو الربح ديالنا. دونك هذا هو الكالكول ديال لانديس دو بروفيتابيليتي. دونك غادي نحبس ليبيزود هنايا. غندير لكم فيديو الثالثه الكمالات ديال الكوريجي، غنحسبوا فيها نشوفوا فيها دي ار سي، وغنشوفوا فيها نشوف فيها لو تري هو كيفاش كنحسبوا. هذا هو اللي شويه فيه الخدمه، داكشي ما باش نطول عليكم الفيديو، هاد لا فيديو هادي. المهم لا فيديو الثالثه غتلقاو فيها دي ار سي وغتلقاو فيها لو تري.